السلام عليكم ورحمه الله. ازيكم يا بنات؟ النهارده هنعمل معرض الباميه. هنخزن الباميه ازاي؟ بصوا بقى، الطريقه دي انا من زمان بعملها بطريقه تحفه جدا. تخزين الباميه كده، انا غسلت الباميه كويس جدا، نشفتها خالص وخليتها. بعد ما نشفتها كمان شويه كده، ربع ساعه كده ونص ساعه كده، لغايه ما مبقاش فيها ميه نهائي. اهم حاجه مبقاش فيها ميه. بعد ما غسلتها طبعا غسيل كويس جدا. وبصوا بقى كده بقى نعمل فيها ايه. امعها طبعا كده، امعها كده كلها، واشيل الحته الجزء اللي من تحت وافتح الحته اللي من النص فيها. طبعا زي ما انت عايزه بقى الكميه اللي انت عايزاها. انا عملت قبل كده كميه وبس، بعد كده قلت لا هوريكم تاني هصور واوريكم تاني كده. اما محتاجه ده خلاص، دي اللي انا كنت مقمعاها ومخزناها. طبعا الحته اللي فوق دي لا مش هنرميها، لا هنعملها اوريكم تاني فيديو تاني ليها. كده بقى انا خلاص قمعت الباميه، احطها كده في الكيس واطلع منها الهواء كله. وكده بقى هخزن الباميه بتاعت السنه كده بقى تحفه جدا. اطلعها اكني لسه عاملاها دلوقتي اهو، تبقى خضره وجميله جدا. جربوا الطريقه بتاعتي دي، هتعجبكم جدا. تخزين الباميه.